مرحبا، يسعد لي صباحكم كل اوقاتكم متابعيني الكرام. وصفتنا اليوم فطاير المحمرة وبعجينة هشة وخفيفة ومثل القطن. وطبعا هاي العجينة بتصير لكل انواع المعجنات والفطاير، وناجحة مليار بالمية وبنصحكم تجربوها. وهلأ تابعوا معي الفيديو للأخير وانتبهوا على كل المراحل. المقادير على الشاشة وبتلاقوهم كمان بصندوق الوصف. أول مرحلة منحط بالعجانة كيلو طحين وبيعادل بأكواب المقاس 7 أكواب. وطبعا ممكن تعملوا العجين بإيدكم وبدون عجانة. ومنضيف على الطحين ملعقتين كبار ممسوحات خميرة، وملعقتين كبار سكر، وملعقتين كبار مليانين حليب بودرة، ومنقلب شوي. وبعدين منضيف ربع كوب زيت، وملعقتين كبار لبن زبادي، ومنخلط لدقيقة وعلى أبطأ درجة. وبعدين منضيف ربع ملعقة صغيرة ملح، ومنضيف كمان من كوبين لكوبين ونص مي دافية. ومنضيف المي تدريجيا حسب الحاجة، ومنعجن على أبطأ درجة ولمدة 8 دقايق. لاحظوا كيف بضيف باقي المي تدريجيا حسب حاجة الطحين. وهلأ هيك أنا اكتفيت من المي واحتجت لكوبين مي. ونحن عم نعجن منضيف ملعقتين كبار زبدة وبيعادلوا 50 جرام. وبعد مرور 8 دقايق لاحظوا قوام العجين كيف طري وناعم وبيلزق بالإيد شوي. وإذا كان قوام العجين مو كتير طري أصبح المي فيه قليلة. وطبعا العجين الناجح لازم يكون طري بهذا الشكل. وبعدين منحط العجين بطبق ممسوح بالزيت، ومنمسح العجين بالزيت كمان، ومنغطيه بنايلون، ومنتركه يرتاح بمكان دافي لمدة ساعة أو حتى يتضاعف حجمه. وبهذا الوقت منحضر المحمرة ومنحط بمقلاية ملعقتين زيت زيتون، وبصلة كبيرة مفرومة ناعم، ومنقلب حتى تدبل البصلة. وبعدين منضيف حبتين بندورة مفرومين أو مبشورين ناعم، وملعقة كبيرة معجون طماطم، ومنقلب حتى تدبل البندورة. وبعدين منضيف دبس فليفلة أو معجون الفلفل حار أو بارد حسب الرغبة، ومنضيف من 4 ل5 ملاعق كبار. ومنضيف كمان ملعقة كبيرة فلفل أحمر مطحون لتعزيز النكهة، وربع ملعقة صغيرة ملح، وما منكتر ملح لأني دبس الفلفلة ممكن يكون فيه ملح، وملعقة صغيرة سمسم، وملعقة صغيرة حبة البركة، وربع كوب زيت زيتون.
ومنقلب لدقيقتين بس وبعدين منطفي النار. وهيك المحمرة صارت جاهزة عندي ومنطفي النار، ومنحطها على طرف ومنتركها حتى تبرد. وبعد مرور ساعة تقريبا لاحظوا العجين كيف نفش ما شاء الله. وبعدين بنقسم العجين لقسمين وبدون عجن. ومناخد قسم ومنرش على سطح العمل رشة طحين، ومنرق العجين بسماكة نص سنتي أو أقل حسب الرغبة. وبعدين منقطع بأي قطاعات أو أي كوب متوفر عنا. ومنشيل الزوايد من العجين ومنحطن على طرف حتى نرجع نشكلهم مرة تانية. وبعدين منحط القطع بصينية مدهونة بالزيت. ومنرق الكمية كلها بنفس الطريقة. وهيك صاروا جاهزين، كمية عملت لي 52 قطعة حجم كبير. وبعدين منحط حشوة المحمرة ومندهن المحمرة بلطف على القطع. والكمية اللي زادت من المحمرة ممكن تحتفظوا فيها بالبراد أو الفريزر، وممكن كمان تستخدموها لتتبيل الدجاج أو تدهنوا خبز المشاوي. وبعدين منحط جبن موزاريلا، وممكن كمان تحطوا أي جبنة متوفرة عندكم. واللي ما بيحب يحط جبنة ممكن تحطوا بس رشة سمسم. ومنتركن يرتاحوا لمدة 10 دقايق، وبعدين بناخدن على الفرن. ومنحطن بالفرن محمى مسبقا على الرف الوسط وعلى أعلى درجة حرارة، والنار من تحت بس. وبعد ما يتحمروا من تحت بنشغل النار من فوق ومنحمرن لدقيقتين، وبياخدوا وقت بالفرن تقريبا 10 دقايق أو حسب الفرن اللي عندكم. وهيك صاروا جاهزين والريحة بتشهي القلب. وهن سخنين منغطيهم بفوطة لمدة 5 دقايق حتى نحافظ على طراوة العجين. وهلأ لاحظوا الطراوة ما شاء الله، طرايا وخفيفين مثل القطن وطعمهم بياخد العقل. وبصراحة هالعجينة ما بستغني عنها، من أروع وأنجح العجائن. ومنحطهم بطبق التقديم وبيتقدموا صحة وألف عافية. وصفة ناجحة 1000000%، وبنصحكن تجربوها. وممكن كمان تقدموهم بهذا الشكل، طبعا طريقة التقديم حسب الرغبة.
واللي وصل معي لآخر الفيديو يكتب لي بالتعليقات جواب تحذيرة اليوم. وكالعادة حبيت أتشكركن على تعليقاتكن الحلوة، واخترت تعليقات بشكل عشوائي وحطيتن على الشاشة، واللي بيحب يطلع اسمه بالفيديو القادم يكتب لي بالتعليقات ويكتب لي كمان من وين عم يتابعني. وهلأ هيك خلص الفيديو لليوم، بتمنى يكون عجبكن، ولا تنسوا تبعتولي صور تطبيقاتكن على حساب الانستغرام، راح احطلكن حساب الانستغرام بصندوق الوصف، ولا تنسوني كمان من اللايك والشير والاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس ليصلكن إشعار بكل فيديو جديد بنزله. ويلا سلام.